السلام عليكم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال. النهارده كده هاخدكم في جوله، هنخرج كده ونغير جو شويه وافرجكم بقى على اسكندريه. بقالي مده ما نزلتش من ساعه اخر فيديو وما عملتش اي حاجه، وما نزلتش اي حاجه. مش عارفه اعمل اي حاجه طبعا، الولاد واللمه والاخوات مع بعض وكده، فمش عارفه بجد اعمل اي حاجه. النهارده بقى هاخدكم كده في جوله وافرجكم كده على كذا حته كده في اسكندريه، واوريكم الترام واوريكم حاجات كتير حلوه جدا جدا. انا كده لسه ما نزلتش من البيت، باذن الله اول ما انزل هفرجكم معايا على كل حاجه واوريكم كل حاجه. يلا معايا ونشوف هنعمل ايه مع بعض. باي باي دلوقتي لغايه ما ننزل واوريكم كل حاجه باذن الله. السلام عليكم. بصوا حبايبي، انا هنا في محطة سفر، وده المكان بتاعنا ودي المحطة بتاعتنا اهي. اهو دي كده المحطة بتاعت الترام، ولسه الترام بقى اول ما تيجي باذن الله هصور لكم واوريكم كل حاجة، واوريكم بقى واحنا في الترام. الترام دي حاجة اصلا جميلة جدا عندنا وكلنا بنحبها والولاد كلهم بيحبوها. اول ما نركب بقى باذن الله هصور لكم كل حاجة. لا لسه. بندقة بندقة قول باي باي. دي بوسة دي بوسة بندقة يا اختي حلوة. يلا شو قول لهم باي باي يا عم. قول ما انا جايه لك اهو. انا ايه بيقول؟ دول ولاد اختي. ده بندقة وده علي، دول اخوات. ودي جوجو. بس بلاش النوم بلاش النوم. انا عايزه اصور لهم بره كده. زقي كده ثانيه، انا عايزه اصور من هنا كده. مش هجيب ما لسه مش باي باي باي. بص قول لهم بص اعمل كده، اعمل لهم كده. ايوه شاطر. قول لهم ايه؟ بص بندقة قول لهم دوسوا لايك. قول لهم دوسوا لايك لايك دوسوا لايك. بنت خالتي واختي والله. قول لهم باي باي يا اسماء. وده موزة. باي باي. قول لهم يا موزة. بتقول لهم ايه؟ بتقول لهم ايه؟ يعني هننزل عند السنة ثواني اهو. لا هو ولا سامعين حاجة وما شايفين شفايفك بتتحرك بس. سلام. هنا حبايبي كده احنا في سيدي بشر راكبين اتوبيس كده، وزي ما انتم شايفين الكافيهات كلها فتحت، ما كانش في اي حاجه من دي اصلا مفتوحه يمكن الفيديو اللي فات اهو. رايحين كده على ميامي، على شارع خالد بن الوليد، برضه هصور لكم هناك. طبعا البحور زي ما انتم شايفين كلها مقفوله عشان
ما فتحوش الشواطئ هم خالص، قافلين كل الشواطئ، بس الناس قاعده كده يعني على على البحر كده من فوق، او على الكورنيش، على البلاج، اي يعني ايه، زي ما كل واحد بيقول كده. عايزة ادخل فيها العيال تلعب. زحمه قوي يا ماما، مش عايزين نروح حتت فيها زحمه. احنا هنا كده ديت عند جنينه سيدي بشر، زي ايه، مش جنينه كده، هي بتبقى ايه، زي حته كده فيها المسجد الجامع بتاع سيدي بشر. وهنا كده البحر، طبعا لو كان البحور كده شغاله وفاتحه كان هيبقى الوضع غير كده خالص، والشكل غير كده خالص يعني. تبقى الدنيا بقى منوره، والشمسيات دي كلها بقى مليانه ناس، والجو مختلف خالص. طب ما كانش فيه كمية الناس دي بجد يعني، ما شفتهمش قبل كده المرة اللي فاتت دي لما خرجنا. باين علشان لما قالوا بقى ان هم فتحوا الحظر وخلوه للساعة 12، بدأت الناس تنزل. ده بير مسعود، يعني اللي يعرفوا او اللي ما يعرفوش، دي حتة كده عندنا اسمها بير مسعود. بير مسعود دوت، بيبقى بير كده فعلا بيرموا فيه فلوس للناس وبيتمنوا امنيات، فلوس فضة كده يعني. وفي ناس بتتمنى امنيات وبيقولوا بتتحقق، ما اعرفش والله، ما جربتش، بس في ناس بتقول كده فعلا. هنا طبعا هنا حبايبي، مش عايزة بس اطول الفيديو. في بقية الفيديو بقى وبقية الفسحة بتاعتنا هوريها لكم في فيديو ثاني ان شاء الله، ويا رب يكون عجبكم الفيديو.